مباراة اللي تكون مباراة قول انايا عاصميه، وخاصة وين راح يكون الحماس خاصة في وسط الميدان. هذه هي الاجواء التي تصلكم مباشرة سيداتي انساتي سادتي مشاهدينا الكرام، مباشرة من ملعب الخامس جويلية الذي يحتضن هذه القمه. وسيلة، تفضلي. نعم جمال، جمال. نعم، اسمعك. انا في وسط بلال دزيري، فريد، يعني كيفاش حضرتوا هذا الديربي؟ دائما يعني ديربي عنده نكهة خاصه، وانت يعني متعود على هذا الجمهور وعلى هذه الاجواء. ديربي تاع اليوم كيفاش، واش هي الخصوصيات نتاعو وما هي التوجيهات اللي قدمتوها للاعبين تاعكم خاصة في الشوط الاول؟ السلام عليكم، عسلامة جمال وافتيسانو معاه، نحييهم معاه. افتيسانو يعرف شوية الدربيات هذا ويعرف، جاز على المولوديه، جاز على الاسماء. حنا نقولوا toujours un match comme les autres، هي لا لا، ما نكذبوش على الناس، c'est un match spécial. هذا وين ديربي، كيما نقولوا نسيتيو les exemples تاع برا ولا حضرنا لهذه المقابله. bon، نحضروها، ما كاش حاجة مختلفة على les entraînements تاع اخرين، mais derby reste toujours un derby. حضرنا ان شاء الله بالمقابلة هذه راح تكون الحاجة الاولى يكون fair-play وتكون فرجه للجمهور و le meilleur gagne sur le terrain ان شاء الله. تفكرت اليوم؟ تفكرني انا لعبت. صح، قول صح وما تكذبش. الذكريات الجميله. لي وين كي نشوف الجمهور هذا صح تولي لي la mémoire شويه، ماشي بزاف تاع. حاب تلعب اليوم بلال؟ bon، ها كاين les joueurs اللي يلعبوا، انا خلاص كملت. يعطوك البالون. نعم. فريد معايا ايضا. فريد، تقول لي يعني كيفاش كنت تشوفوا اليوم الدربي تاع اليوم امام مولوديه الجزائر؟ ولا غير على كل حال نسلم على الشيخ تاعي افتيسان. شكرا. واللي مع الطواف تاعو. جمال بولتي. جمال، نسلم عليه ان شاء الله. شكرا. واش حابين نقول لك، ديربي يكذب عليك، ديربي هنا الانسان اللي comme joueur هنا تحب تلعب les matchs كيما هادو، mais je pense ان شاء الله.